فين عشير قررنا اننا نفرقوا ال contenu ديال هاد la chaîne مع ال contenu اللي غادي يكون في البودكاست. درنا chaîne جديدة للبودكاست، غادي تلقى le lien ديالها هو اول lien تحت في la description. سير ورك عليه وتابونا وصيفط هذيك la chaîne لصحابك باش كاملين تستافدوا. دابا انت شنو دير الا وحلتي في ال self improvement journey ديالك؟ هاد السؤال ناضي، حيت انا كنت كنفكر في هاد اللعيبه. وعلاش كنت كنفكر في هاد اللعيبه؟ حيت حنايا ملي كنكونوا غاديين شادين la routine ديالنا، ال parcours ديالنا في self improvement ديالنا، تحسين الذات ديالنا، بحال كتكون غادي على واحد le rythme. ولكن كيما نتوما كتعرفوا هاد الدراري، راه حتى شي حاجة في الحياة اللي كنعيشوها حنايا ما كتبقى غاده على داك le rythme ديالها 100%. ضروري كيجيو واحد اللقطات اللي كتهرس فيهم ولا كطيح فيهم ولا ما كتبقاش غادي على نفس le rythme اللي كنتي غادي عليه. اول حاجة كنفكر فيها ملي كنفكر في هاد اللعيبات هادو هو كيجيني داك le graphique اللي كنشوفوه بعض المرات في les réseaux sociaux اللي كيدوي لك على le succès، كيقول لك بان le succès راه ماشي ما دايرش بحال هكا، ماشي خط متصل غادي للفوق، كيدير ها ومن بعد كتهبط وعاد باش كتطلع عاوتاني وكتهبط عاوتاني وكتطلع وكتهبط وكتطلع. ولكن ملي كترجع للور وكتشوف داك le parcours ديالك كامل كتلقاه راه غادي للقدام، فهمتي؟ كدير ها ولكن انت راك غادي وكتبروغريسي. الا درتي خط وسط منه ما يبان لك غادي داير بحالك. alors que ملي كتكون واحل غير في بحال دابا la vision ديالك غير على مثلا هاد السيمانة ولا هاد النهار ولا هاد الشهر، كيبان لك غير داك الخط اللي هابط. الدراري اللي كيديروا trading راه غادي تفهموا هاد اللعيبة اكثر من اي واحد اخر. donc حتى في ال self improvement ديالنا، في تحسين الذات ديالنا، كيطرا لنا هاد اللعيبة هادي. الناس اللي كيكونوا يلاه بداو كتكون عندهم واحد la détermination، واحد la motivation كبيره، وكيكون le parcours ديالهم سهل. حيت ملي كتكون يلاه بادي مثلا نتايا في la salle par exemple، نقولوا في l'entraînement، في la corpulence physique ديالك، في الصحة ديالك، كتكون عيان ما عندك والو، راه le progrès بالنسبة لك هو انك دير push-ups وحده. الا درتي push-ups وحده، traction وحده، راك درتي progrès. الغد ليه الا درتي جوج راك درتي ال progrès، الا درتي خمسة من بعد راك درتي ال progrès، فهمتي؟ donc الطريق ديالك كتكون ساهله كتكون، ولكن ما لك ما حدك انت غادي وكتبني كتبني كتبني كتبني، ملي كتوصل ل 200 push-ups ال progrès ديالك هو انك دير 220. تيتقاع. و 220 راه مش فهمتي كتولي كتبان لك كتبان سهلة في الهضرة ولكن كتولي un effort. donc انا هاد اللعيبة هادي طرات ليا، ما كندويش على push-ups ولا traction ولا شي حاجه، كندوي على تحسين الذات en général. donc انا ملي طرات لي هاد اللعيبة هادي، اول حاجة درت هو انني، وهاد اللعيبة عزيز عليا نديرها انايا، المهم ماشي عزيز عليا ولكن كنديرها بزاف ملي كنطيح في هاد اللحظات هادو، هو كنقارن راسي ديال دابا، انا احمد ديال دابا 26 عام، مع احمد ديال 23 عام ملي يلاه بديت self improvement ديال بصح، وكنشوف راسي كيفاش كنت ديك الساعة وكيفاش وصلت دابا. كنشوف les accomplissements اللي كانوا عندي تما في هذيك الوقيته، وكنشوف les accomplissements اللي درت دابا، كنشوف العادات اللي كانوا عندي في هذاك الوقت والعادات اللي عندي دابا. donc كندير واحد la comparaison. ملي كدير هذيك la comparaison كتلقى راسك انك درتي واحد le progrès كبير. donc على الاقل نفسيا كترتاح واحد شويه، كتبرد، كتقول OK انا واقيلا دابا، ماشي واقيلا، انا دابا في واحد اللحظة اللي خايبه، ولكن راه واخا انا دابا في لحظة خايبة راه le parcours كامل زوين، فهمتي؟ بحال داك le graphique ديال ال succès، كتقول ال parcours ديالي كامل راه غادي في واحد الاتجاه ايجابي. donc ما عنديش لاش نعاتب راسي ولا نقول لراسي هادشي اللي كنديرو خايب ولا ما مزيانش، ولكن انا دابا في واحد la période اللي خايبه، donc خاصني نعاود نحسن الامور. donc ملي كتجي نتايا كتكون مثلا شاد la méditation ديالك، شاد ال gratitude journaling ديالك، شاد la salle ديالك، غادي مزيان في le projet ديالك، غادي مزيان في ال business ديالك، غادي مزيان في العلاقات ديالك، que ce soit مع صحابك ولا اي حاجة اخرى، زعما كتكون غادي مزيان، ولكن راه في واحد اللقطة كي هبط هادشي كيبدا يطيح. اي واحد كطرا ليه، ما كاينش اللي ما كطراش ليه، ضروري غادي يطيح لك هاد اللعيبة. شنو خاصك دير ملي كيطرا لك هاد ال plan؟ شنو خاصك دير ملي كتكون غادي مزيان في هادشي، كتجي واحد الوقيته ما كتبقاش باغي تميديتي، ما ديك ربع ساعة ديال la méditation في النهار كتجيك ثقيله، تمشي la salle كتجيك صعيبه، تمشي هاد اللعيبة اللي غنقول لكم خاصكم ديروها، l'ego ديالكم ما غاديش يبغي يخليكم انكم ديروها. غادي تقولوا لا وانا درت هاد le parcours كامل ومن 3، ندوي على راسي، من 23 عام 26 عام درت هاد le progrès كامل وغنرجع لهاد الشيء عاوتاني. donc انا الحاجة اللي غنقول لكم خاصكم تبداو ديروها هو انك ترجع. le niveau اللي كنتي خدام به ملي كانت عندك 23 عام. كنعطي exemple براسي، ولكن ملي يلاه بديتي self improvement ديالك، ملي يلاه بديتي شنو كنتي كدير؟ كنتي كدير دقيقة ديال la méditation في النهار par exemple، دابا وليتي كدير 15، ولكن مبقيتيش قادر انك تشد 15، donc غادي ترجع لدقيقه. كنتي كتمشي la salle كل نهار، ما بقيتيش قادر انك تمشي la salle كل نهار. L'état psychique، l'état mental ديالك ما كيسمحش لك انك تمشي la salle كل نهار. شنو غادي دير؟ غادي تولي كتريني غير في الدار، غادي تبدا عاوتاني بهذيك one push up اللي كنتي درتي وغادي تقيدها. درتي دقيقة ديال la méditation، check، صافي تقيدات، درت la méditation هاد النهار. درت push ups وحده، check، ترينيت هاد النهار. دويت مع دري واحد، check، راه درت l'effort social ديالي هاد النهار. كدير هادي مع كاع العادات اللي كنتي خدام عليهم. Journaling، كنتي كتكتب صفحه، كتبتي غير جملة وحده ولا غير جوج ديال الكلمات، check. دوزتي. وكتمشي من هذيك la base اللي نتايا كتبان لك ساهله واللي غتجي l'ego ديالك ساهله دابا، هي اللي غادي تبدا بها. ضروري خاصك تبدا بها، ما خاصكش تخلي l'ego ديالك يقول لك لا. والا خليتيه راك انت كدير عوائق لراسك، حيت ما خاصكش تستعمل l'ego ديالك ك base ديال les décisions ديالك. Donc غادي تبدا عاوتاني بحال هكا، كيما انا هاد اللعيبة طاريه ليا دابا. انا دابا وليت كنرجع لل basics اللي كنت كنبدا بهم. كندير دابا غير 3 ديال الدقائق ديال la méditation، حيت ندير 10 ولا 15 كتجيني صعيب. La salle هي اللي بقيت شاد la salle انا عندي، فهمتي، programmée ما دابا بالعكس. كاين هادشي اللي كتزيدو غير باش self improver شوية بشويه، وكاين شي لعيبات اللي خصك ديرهم no matter what. فهمتي؟ دابا انايا ما نقدرش شي نهار نقول ما في لي éditer هاد la vidéo هاد الاربعة هذا بلا ما نلوحو la vidéo، فهمتي؟ ولا بهاد السيمانة هادي بلاش نجلسو شويه، فهمتي؟ ما كاين لاش، فهمتي؟ انا dépressé ما فيا. راه كنا كيجيونا des épisodes بحال هكا، حيت صراحة فهمتي راه دوزنا حتى حنا la dépression، دوزنا العجب. Fact. المهم ماشي dépression، déprimé نقولها بحال هكا، حيت la dépression شي حاجة اللي فهمتي غارقة على هادشي، ولا fake depression حنا تنقولوا لها. ولكن بحال دابا انا مثلا انا نقصت من ال cold showers منين مرضت، جاتني واحد المرضى في شهر 11 ولا مع 12 وما بقيتش كان cold shower، خفت، فهمتي، خفت لا ندوش نصدق نزيد نكمل على راسي، donc قلت بلاش، قلت نرتاح شي شويه. ولكن غير في ديك la période موراها رجعت عاوتاني لل cold showers، ولفت مرة كل 3 ايام، مرة كل يومين، مرة كل نهار، وبقيت غادي ورديت ال rythme ديالي، فهمتي؟ راه ماشي نتايا ماكينة الصاد. راه ماشي انت صافي قلتي اليوم غندير self improvement، غنبقى غادي على self improvement حتى no. كتوصل لواحد la période اللي كطيح فيها، واحد la période اللي كتحس براسك ما باغي دير حتى شي حاجه، فهمتي؟ ولكن تيبقاو عندك واحد اللعيبات اللي خصك بز منك انك ديرهم، فهمتي؟ كما قلت لك دابا مثلا انا عندي واحد الحاجة بز مني خصني نديرها، هو انني نصايب les vidéos. ما يمكنش شي نهار ما تلاحش فيديو، مثلا الاربع ولا الاثنين ولا الحد ولا الجمعه، فهمتي؟ ما يمكنش، خص ضروري تلاحو. احمد ما يمكنش يكون مثلا تجي شي épisode ديال la dépression ولا شي حاجة ما يجيش نهار الحد اللي كنسجلو فيه، بلا ما نسجلو اليوم. لا، جات القالي. يو كانت، حيت كاينين شي لعيبات اللي بز منك خصك ديرهم. الخلاصة هو انك رجع la base، tout simplement، رجع la base، رجع لداكشي اللي كنتي بديتي به وبني عاوتاني شي. حتى mentalement ملي كتكون في واحد l'état mental اللي خايب، ملي كيكون l'état mental ديالك زوين راه ما كاين حتى شي مشكل، ولكن ملي كيكون l'état mental ديالك خايب وكتفكر كتقول خصني ندير 10 ديال الدقائق ديال la méditation، راه كتجيك بحال شي جبل. الحماق. Donc انت لا، انت ما غاديش دير 10، غادي دير غير وحده، والغد لي غادي دير دقيقة ونص، غد لي عاوتاني غادي دير جوج ولا ثلاثه، وغادي تبدا تبنيها عاوتاني حتى تولي مقاد عاوتاني، حتى تولي مزيان. الخيبه هو انكم طيحوا وتبقاو طايحين، فهمتي؟ تحبس وتبقى حابس. لا، الا حبستي راه ضروري غادي خصك تفورسي على راسك واحد شويه، ولكن هذاك l'effort اللي غادي دير insignifiant، فهمتي؟ الا رجعتي la base ديال انك دير غير دقيقة ديال la méditation، دير traction وحده، دوي غير مع بنادم واحد، que ce soit في les réseaux sociaux ولا que ce soit في الحياة الحقيقيه، راه غادي تاخذ لك غير 3 دقائق، فهمتي؟ انت la routine ديالك كانت كتاخذ لك ساعه، la routine الاولى اللي كديرها ديال self improvement ديالك كانت كتاخذ لك ساعه، اش رجع فيها غير 3 دقائق. وغادي تبني عليها عاوتاني، وغادي تشد الطريق عاوتاني، وغادي تطلع، وغادي توصل لساعة عاوتاني بواحد la vitesse اللي كانت سريعة على اول مره، حيت كما كاينه ال muscle memory في la salle، واحد اللي كان متريني وش يرجع la salle دغيا شي طلع، راه بحال في دماغك واحد الحاجة اللي déjà وصلتي ليها دغيا كتقدر ترجع لها، ماشي بحال شي حاجة جديدة اللي يلاه غادي تبداها عاوتاني. وهاد اللعيبة انا هادي شوية تضحك، ولكن كنكتشفها في gaming انايا. مثلا انا حبس، مثلا الا حبست مثلا ال gaming شي 3 شهور 4 شهور وكنرجع لنفس ال jeu، عندي واحد 2 jours ما كنعاودش à zéro انني نتعلم كيفاش نلعب واللعيبات، كناخذ 2 jours وكان موراها كنرجع كيما كنت كنلعب شحال هادي. ما خديتش داك الوقت اللي تعلمت فيه شحال هادي كيفاش داك نلعب. شهر ولا داك شهر ولا شهرين باش تعلمتي، فهمتي؟ هذا غير مثال باش نعطيك نوريكم باللي زعما ال muscle memory زعما راه كاينه حتى في العقل، فهمتي؟ زعما ماشي غير في la salle كما قال احمد، فهمتي؟ Donc هادشي اللي ديروا الدراري الا وحلتو في ال self improvement journey ديالكم، هادشي اللي ديروا، غترجعوا à zéro وتعاودوا داكشي اللي كنتو كديروه في الاول. هادشي اللي كاين. كنتمنى تكون عجباتكم هاد la vidéo، ما تنساوش تخليو like and subscribe، شي commentaire زوين. الا بغيتو les Insta personnels ديالنا، سيمو is cold، احمد is cold، ال Insta ديال The Moroccan Dudes راه كنلوحو فيه ريلات. الا بغيتو تفرجوا في ال shorts ديالنا، راه عندنا واحد la chaîne سميتها The Moroccan Dudes Shorts، راه كلشي كاين تحت في la description. الا بغيتو تسوبورتيو la chaîne financièrement، وركو على rejoindre حتى s'abonner، ولا صيفطوا هاد la vidéo هادي لشي عشيركم اللي غادي يحتاجها. تهلاو الدراري. Peace out.